اللهم ارفع عن إخواننا، اللهم ارفع عن المسلمين في فلسطين هذا الكرب، اللهم نجهم، اللهم عافهم، اللهم الطب بهم، اللهم دافع عنهم، اللهم انتصر لهم، اللهم احمهم، اللهم احفظهم، اللهم إنا نسألك أن تدفع عنهم، يا رب احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعيذهم بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم احفظهم، اللهم نجهم، اللهم ارعهم، اللهم أطعمهم، اللهم اسقهم، اللهم اكسهم، اللهم آوهم، اللهم كن لهم يا رب العالمين، اللهم كن لهم معينا وظهيرا، اللهم كن لهم وليا ونصيرا. يا رب انتقم من اليهود، اللهم اهزمهم، اللهم افشل خططهم، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم انتقم منهم، اللهم ابطش بهم، اللهم كف عن المسلمين أذاهم. يا رب، يا رب، أنت القوي المتين، أنت العظيم.